سيدي الرئيس، مرحبا بك معنا. فين كنتي غابر؟ غير من هنا لهنا راك عارف congé السجان، ها جزيرة سردينيا، ها اليخوت، ها بوكليب الكحل، وسلوى حتى هي الله يهديها قهراتني بالحفلات وما بقات عندنا صحة. وشنو غدير السي اخنوش؟ العيالات هما هذا. جامعك ال moustache السي جامع، واخا وليتي كتشبه شي قرصيني. مقبولة منك السي اخنوش، على بركة الله. ها انت السي اخنوش حسب معايا، اجتماع الولاة والعمال كنتي غايب، ما كنتيش حاضر. اجتماع وزاري على التنمية المجاليه حاضر فيه الفتيت وحداء البركة والمنصوري وانت ما كاين. اجتماع عاوتاني مع احزاب المعارضة والاغلبيه على الانتخابات، حاضر الفتيت، ما جيتيش عاوتاني. واش وليتي كتخدم عن بعد ولا كيفاش السي اخنوش؟ نسيبي كان خدا فيلا ب 15 مليون دولار في ميامي بيتش، كان خاصني نطلع عليه، ونيت هو اللي شرا الشركة ديال الدواء في 2 مليار ديال الدرهم. يلا كنشوفوا كيفاش نحركوها ليه مع وزير الصحة قبل ما يطير، ما بقى ليه والو. راك عارف مراتي راه حتى هي خدامه في داكشي ديال التطبيقات، الطاكسيات وال inDrive وزيد وزيد. اشكون سالي حضر شي اجتماع السي جان؟ هي السي اخنوش ساليتو مع المواطن تمرضتو وغاديين تكملوا خيركم تاجروا ليه في المرض ديالو. معلوم واش غادي نخلي هاد الهوته ديال الادوية يديها شي واحد؟ اللهم في نسيبي. تصور الدواء في المغرب عندنا غلا من ديال اوروبا في 3 اضعاف، خصوصا ديال الامراض المزمنة. اما داكشي ديال السرطانات بلا ما نقول لك الفلوس اللي فيه. واش انت غلط؟ تبارك الله تبارك الله، وحتى الماء ما زقلتيش رغم تضارب المصالح، جبدتي عندي بالصفقات سحريه المياه بلا حشمه بلا حياة. والله الا راك عفريت. وزيد عليها واردات الفيول ديال الطيارات من شركة افريقيا، ومازال غادي ندوز اليوم الاكسجين. غا بلاتي راه les entrepreneurs كنعرفهم كلهم، والله الا خدم شي حد في هاد البلاد غير ما شد معايا الصح. غير بشوية عليك السي اخنوش، ما تقلقش، هذا غير لقاء صحفي. ايوا قول لينا كيفاش كيبقى لكم الوقت المشاكل المواطن مادام عندكم هادشي كله؟ اين المواطن؟ المواطن مالو؟ كيفاش مالو السي اخنوش؟ ملي طلعتوا للحكومة وانتم كطحنوا في المواطن بالسيادات، في المعيشة، في الكريديات، في المكتسبات الاجتماعية، صلعتوا البابا كلها، زدتوا ليه مسكين في سن التقاعد وطلعتوا مع ال cotisation ديال الصندوق، ودابا راه كتسناو تفوت هاد الانتخابات باش دوزوا direct للصندوق المقاصه وتقصقصوا يماه. حاجة واحدة اللي مقسمناها هي الظهور، ما بقيتوش كتبانوا للمواطن ولا تحاشيوها ليه. اسمح لي على الصراحة ديالي، ولكن كنتعامل معك مهنيا. ايوا سيدي ما حناش مسؤولين على الحالة ديال المواطن، هو اللي منو لافوت. كيفاش منو لافوت؟ راه المواطن واحد النمرود، واحد العفريت، عنده قدره ديال التحمل والصبر ما كايناش عند الجمل. هاد السيريات ديال المواطنين في اخبارك راه ما تقدرش كيخرجوا حتى شي بلاصة في العالم، وحنا على يقين انه غادي نضربوا به واحد 5 سنين اخرى. واش المواطن اللي كيشري الدواره نهار العيد ب 800 درهم خاصو شي حاجة؟ الله يهديك، راه هو خصو يدور معانا. ايوا هادي عندك. وراه حلمني في التماره وخاصنا شي الحوايج. واش عرفتي السيجار الكوبي شحال وصل؟ الكافيار شحال ولا كيدير؟ واش عرفتي ال congé في سردينيا شحال طلع عليا؟ عاودتي خليني ساكت، حنا ما كنبقاو في حد. قطع قطع الله يدينا بالضو.